مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد اللي عارضوا عليها الكلام. وهذا الاسبوع رانا في وهران وين كات كونديدا راح يبذلوا مجهود كبير باش ان شاء الله تكون عندهم عارضوا عليها الكلام. الهادي، رجاء، امال، بشير. واحد فيهم راح يكون الفائز تاع الاسبوع، ولما لا تكون عنده عارضوا عليها الكلام. واليوم لا فينال تاع هذا الاسبوع راح نعرفوا شكون هو الفائز. العرضة الأولى كانت عند رجاء. تهلات فينا رجاء الحقة، وكانت أطباق لذيذة ومتنوعة avec une jolie sourire. اليوم قحوت وراني نشوف غير في القرعة والطوماطيش والبطاطا. هو مازال قال لك بوتي تا بوتي لوازو ريفيان لابيتي. هذه ما نعرفهاش. نديروها تتقلى في الزيت والدهن، ومن بعد دوك نزيد لي كورجيت لي زونيون اي لا طوماط اللي قلهم يتقلاو بيان في الزيت بوغ البنه، ومن بعد نزيد عليهم شويه تاع لي زيبيس ونزيدهم في لو بويون تاع الحوت. لو بويون تاع الحوت اللي راه ديجا يتوجد دو بروفونس. لا فارس افير فروي دو مير. بصح واش من فروي دو مير؟ لي بيس بواسون اللي يزيد في البنه، الحرور، ونديرو لا بتيت ديكوراسيون من الفوق. الوغ هنا عاود ولينا للحوته تاعنا. on va mettre des petites tomates cerises pour donner de la couleur. non هذه شويه كبيره. خلاص سي بون، عمرتيها خضره. كورنيشون هكا نديرو كلكو زوليف. الله يبارك بالضحكة مرلاكسية وكل حاجة في بلاصتها. رجاء دارت لنا منيو شباب بالبزاف. كيفاش راح يكون الذوق وسيرتو كيفاش حكاية هذيك الحوتة؟ روسيت في روسيت وحده. انفان لحقنا لو بلا برينسيبال، الحوتة الواعرة فارسي. راني نشوف حاجة فارسي، راني نشوف. وبشير عجباتو بزاف الحوتة وراو يحكي من قلبو. سي ان بواسون فارسي بصح دون مانيير ديفيرونت. حنا والفنا نشوفو دائما يديروا لو ري ولا لا فيرميسيل شينواز كوم فارس على الانتيريور. انا درت جوست لي فروي دو مير سوتي افيك ان بو دو بور ان بو دويل على موتزاريلا. تفضلوا راح فيكم دروك باش تعطوني رايكم. لا سوب دو بواسون ما عجبتهمش، واذا هاد الحوتة ما عجبتهمش صح مشكل بصحتكم. نبداو بامال، واش رايك في لو بلا برينسيبال؟ الحوتة سافا كانت طايبة بيان، لو غو سيتي بيان، مي لاكومبانيمون اللي كديرته كيما الكالامار ما كانش طايب، كان عاد ما كانش طايب مليح، مي على العموم سافا سيتي بون. سقسيك على شحال قعدت وقت في الفور بوندون؟ في الفور عطيتها 30 مينوت سور فو نورمال، ما درتهاش فوق بزاف وما درتهاش قليل بزاف. عطيتها 30 مينوت. 180 دوغري. وي عطيتها 30 مينوت، سي 180 دوغري. طابت على غردها. جي با بريشوفي لو فور من قبل، ودرت لها اون بوتيت صوص. ها هي لا سي فو فولي الا تجيكم ناشفه تبغوا تزيدوا اون صوص وخليتها. جي تاع بواسون لي فوالا ولا ميم زيبيس تاع بشير، واش رايك في السمكة؟ بواسون كان طايب غايه، عجبتني لا كويسون تاعها. بار كونتر لا فارس كانت شويه خاصها باسكو مالوزمون استعملت كالامار ولا سيبيا ولا بواسون اللي ياخذ بزاف وقت باش يطيب. لا فارس كانت شويه ما نشحتلهاش. الله يبارك. ميرو شبابتي صحتكم. ستادي باداش ميرو. واه لا فارس مازال ما دقتهاش انا. يا سافا. الهادي نعجبو الحال. كانت شابه الله يبارك، طوب، ما عنديش كومونتير عليها. ميم لي فرويد ما اللي كانوا فيها الداخل شابين فيهم، ما نقول شباب، خاصهم ان بو دو كويسون صاي. هذا ما كان. الهادي لا بروميير نوت. لا نوت نمدلها 8 سير 10. بي هاي ليك نوت ولا 8. لا دوزيام نوت بشير. على العرضه تاع اليوم يكثر خيرها وكاع نعطيها لا مايان مستوى، نعطيها 5 سور 10. اسمح لي، هذه نقطة تاع الانتقام والله غير 5. اي اونفان امال. العرضة اليوم تاع رجاء نعطيها 5. مصباح سي تخي بون بعد 5. لا كاين خلل هنا. العرضة الثانية كانت عند الهادي. بي جوزناها فوق. كانت قاعدة لاباس. نوجدوا لهم يعني شباب الله يبارك،
ونتهلوا فيهم ان شاء الله يخرجوا فرحانين. ونبدو بلونطري فروا تاعنا اللي هي سالاد فيرين دو كريفيت افيك لافوكا. فيرين دو كروفيت افيك افوكا. بصح مانيش نشوف الفيرين. نقسموها اون دو، نخو داخل ستادي الفروي تاعها ونميكسوها افيك دي كريم فريش بوافري سال. بون عندنا لا سالاد دافوكا هنايا افيك دي كروفيت فيرين دي كروفيت اي د لافوكا. خوينا لافوكا تاعنا ميكسيناها افيك دي كريم فريش. راهي بانت لا دوراد. حكينا شويه لهادي واش راح نديرو؟ بون عندنا هنا لو فيلي دوراد، جبت الدوراد تاعي وفيليته. هذا دوراد بولي او بول فيه سالي بوفر ويل دوليف اوسي. بون عندنا الدريساج تاعنا. le dressage comme ça. وصفة الكريم برولي اللي هي نصف كاس، نصف لتر حليب ونصف لتر تاع كريمة اللي هي كريم فريش، 6 حبات صفار بيض وشوية تاع فانيليا. لو بلا برينسيبال لا دوراد اون صوص. وكاين بزاف اللي راح يسقسوا على لا روسيت. شايب العين وي كاين لي كولور كاين شامبينيون. دي شامبينيون. وهاد لا صوص بلونش شا درت لنا فيها؟ بون هادي ماشي صوص بلونش، سيتي صوص صافرون. صافرون على بازو صافرون هذه. بون انا درت فيها كركيمه باسكو صافرون ما فيش كيما نقولوا تعوضها كيما فيه كولور. بون انا رومبلاسيتها بكركيمه. طقت حاجه دروك حاره سي كوا؟ اختي حاره في شامبينيون. هنا ولا ماشي في الشامبينيون في لاصوص؟ لا نورمالمون في الشامبينيون. الشامبينيون انا هربت خاطش الشامبينيون فيه بالك الحرور فيه ولا شيلي اشي. اييه داكور. نبداو بامال. واش رايك في لو بلا برينسيبال؟ بلا برينسيبال سافا شويه كان نزيد له الحار. لا دوغات كانت شويه ناشفه مي على العموم سافا لي تي بون. لا صوص اللي دارها لي تي بون سافا مشات مع الحوت. نو سي بون. انا حق سي ليجي خفيف. عملتني رومارك. عجبني الجوت على صوص مع الذرة شامبينيون. تما سافا راه جايبها. وي كوم شي صافا مانيش كمل في لاسيت تاعي. ماشي كملت. بشير مازالوا مع فيزيوالمون. يلا نسقسوك على الذوق. لا سويت فيزيالمون كانت شابه مليحه الله يبارك. جيست لا صوص نشفت لها شويه. الكو كان شباب ما شاء الله. كويسون تاع دوراد كان شويه زايد طياب ناشف بصح النتيجه كانت مليحه كان في المستوى. Là, je trouve que c'est bien, c'est pas sec, c'est bien cuit. Le fumé هذاك j'aime bien. لا بروميير نوت رجاء. على العرضة تاع اليوم نمدلو 7 sur 10. دوزيام نوت امال. Pour le plat le dîner complet نمدلو 6. 6 صافا خير من 5. اي اونفان بشير. العرضه تاع اليوم انا نمد محمد فوق المستوى مدله 6 sur 10. انا خلعني حسبت لي حيعطي له 9 اخرتها 6. كيما شفتوا له البارح العرضه كانت عند امال منو الله يبارك. غادي نوجد لهم الحريره. اليوم افير حريره. بصح طولنا في الحريره هاد الايامات. نبدلوا شويه الحريره وعليها الكلام. انا تعجبني الحريره. في لا كوكوت يطيبوا. فوالا كل واحد كيفاش يطيب الحريره. وانتي امال؟ راني نقطع في الخضره وغادي نديرهم يتقلوا مع اللحم. لا فيون داشي روج وهذه لا فيون داشي بلونش. وهنايا درت لو فرomage الداخل خليته فوق 30 مينوت. لو طون لي طاب جبدته خليته حتى برد وعاد قطعته ودروك غادي ندير لو دريساج تاعه. وجدت هاد دي بوم دو تيغ
هادو فارسي درت لهم الفرماج سي دو لا بون دو تير طحنتها درت فيها اون كويير درت ان بيسكوي ان ايطاج تاع ان بيسكوي ودرت اون كريم ماسكاربون لا كريم فريش ودرت لهم لي سوريز طيبتهم درتهم كوم كونفيتور ومن بعد درت لا كريم فريش وزوقتهم بلا سوريز اوه هاد الجي واش فيه؟ لي زورانج طحنتهم ان جو سامبل فري ناتور درته لهم وزدت فيه شويه سكر سي تو فلحقنا لو بلا برينسيبال الرولي الواعر تاع لا فيوند بلونش لا فيوند با بلونش حاجنا العرس فوالا الحريره بوراك L'ambiance. التراديسيون تاعنا فوالا درت لكم منيو باش نتفكروا شويه هذيك هي ذوقوا قولوا لي اللي يعرف شي حاجه يقول لي سينون نقول لكم اش درت قاري نشوفوا الكو نشوفوا مود دو انا كويسون. صغيري قاعد في درتي زعما صح ها لا قدرت محمد محمد عم والف هذا الصوالح. موالفه صوالح والف تاكل ولا صالح محمد؟ والامبيونس شابه بالبزاف اليوم راهي عند الاخت امال وشويه هكذا يذوقوا البلا الواعر ويقولوا لنا واش رايهم. وشابين ان شاء الله. اش فيهم ثاني بطاطا كي داير فيها فرينه ماشي فينا مزيانه مايزينا فوالا شفتوا محمد بس خفاف. جات كيما السوفلي. بريسك نبداو براجا قالت لك الحاله ناشفه. Le plat aussi je l'ai trouvé un peu sec. C'est vrai درت هي معاه لا صوص champignon comme accompagnement. Mais كاع هكاك نشفت. Il y avait pas sûrement la crème ما كانتش en quantité. Donc مع الطياب نشفت شويه. من طيبتي البطاطا خليتيها تبرد ولا درتيها ديريكت؟ انا خليتها بردت شويه عاد طحنتها وحتى بردت عاد درت لها المايزينا درت لهاش بزاف بتيت كونتيتي تاع مايزينا سيتو Sinon pour les galettes de pommes de terre, elles étaient bonnes, c'était bien, pas sec ou pas trop liquide, ما تجيش ماشي خفيفه بزاف. C'était au top. هي محمد شارك قادب البنه تيستي اها ندير في التيست تاع الكو تاع لا فيوند هاشي كي جاتك لا فيوند هاشي جاتني شابه ان بو تراديسيونيل ماشي تراديسيونيل فيها حاجه اورينتال باغ اكزومبل محمد الهادي راهي تلفت له واش رايك؟ بون لو بلا ما كان خاصه والو سي بارفي صوص شامبينيون كانت او كريم ستادير نقولوا اون صوص فوريسيير شابه با بوكو صالي با بوكو ايبيسي خفيفه مليحه. كون سيباريتيهم بالك كونسيرفيرهم نعرفوهم. باينه بصح هكا بصح ميم هكا وشويه زعما كي دايره فيها بصل داخل بصل وي بصل تو لي دو ومعدنوس مع شابه الله يبارك سي فري درتي بشير كيف الحاله ناشفه. لاصوص تاعها كانت شويه ناشفه مام لا فيوند هاشي كانت ناشفه. انا عجبتني كليتها. بروميير نوت الهادي نونو تاعي بور هاد العاده الله يبارك انا نعطيها 8.5 سير 10. ايه 8 ونص. دوزيام نوت البشير نعطيها لا موين 5 sur 10. والله ديريكت 5. اي اونفان راجع على العرضه تاع اليوم je vais attribuer la note de 6,5. 6 ونص صافا. اي اونفان كيما شفتوا البارح العرضه كانت عند خونا بشير من وهران رحنا المكسيك. سبيسيال لازم نرحب بيهم ولازم يفرحوا بيا كيما فرحت بيهم. راني مع واحد الاونطري اللي ديجا بديت فيها في اون بوال درت شويه زيت لويل تمبيراتور 180 دوغري غير يبدا الزيت يحمى. دونك حطينا المول تاعنا كما راكم تشوفوا. انا فضلت ديكوري دائما يا بشير بالعقل راك درت شجره. لا صوص ايشالوت كما قلت لكم سي صوص كما لوحه فنيه. خدمت بلا بينسو خدمت مايونيز ميزون. لو بلا برينسيبال طرف دجاج شويه بوري وكاس وراني مقلق باش نعرف الريزولتا. كولون اليمونتير حاجه صحيه ما نخافوش منها. دروك نكمل لي زاسيات اللي مازالوا لي باش نفوت ونقدم المائده تاعي. بالوتين دو بولي. لو بلا برينسيبال طرف بولي شويه بوري وقهوه حليب في كاس وبالمغرف. هكذا اللي كولر بشير عجبوك لي كولور؟ C'est joli. هادو bien لي fait. كولور بلو والغوج والفير يقول لك يحلوا لابيتي.
ميم لو بلو اي لو روج. جزيرة. انا باغي ندوق بشير، اللي غندوق باش انا تفضل. مقلق. نعرف. الفرخ شنو داير فيه الداخل؟ لافاس في البولي راني داير فروماج بلون، فرماج بلون، داير كوجات وكاروت. كورجيت كاروت. كوجات كاروت درتهم اكسبيري على جال كولير تاع درابو تاع الجزائر. فار امال ما عجبهاش الحال، قالت لنا ناشف كاش 200 مره هكذا. لو بولي كان ناشف، كان فريمون ناشف، ميم بلا صوص وتحس به باللي ناشف. تاني كيف جي با ايمي. راني داير بوم ا لونسيان يبوها بزاف لي فرونسي. حنا تاني حاجه جديده عندنا مليحه. باش دايرها بشير؟ هي سين بيري نورمال، شغله تطلبها بالميكسر تولي شغل تولي كريم. تولي بوم موسلين، زيد لها شويه الويل دوليف، شويه لاي، سيل بوف، جي كلاسيك. انا كملتها بشير، عجبني. محمد الهادي، واش رايك في البلا برينسيبال؟ عجبني لو مارينات تاعه شباب، ميم لافارس دايرها بلي ليغوم كانوا بيان كوي وسينيما شابين، عجبوني الله يبارك. لاصوص كانت شابه حلوه، فيها لي زونيون كاراميليزي تاني شابين بتيديت ملاح. دير موطرد راني داير في لاصوص. بشير اونكور اون فوا غادي نقول لك بلي ما ناكلش لي تاني تقول ما ناكلش لي كاروت، ما ناكلش خضره كاع، ما ناكلش لي كاروت وما ناكلش لي كورجيت كيما هكا، مي عجبوني ما نحسهمش. Donc encore une fois, je te dis. رجا Le plat aussi, j'ai aimé, j'adore la purée mousseline. C'est le seul légume linaclou, c'est la pomme de terre dans toutes ses sortes, donc je me suis régalée. Le poulet, je l'ai trouvé bien cuit, avec la sauce Hadi qui l'a accompagné, on ne ressentait pas du tout qu'il était sec. Donc j'ai bien aimé le plat, même la présentation, la façon de dresser l'assiette, les couleurs, le décor et tout ça, c'était joli. Alors le dessert. الديسير درت باناكوتا بالك تعرفوا لا ريسيت تاعها. تما دروك ما بقى لي غير نروح نجيبها ونخليكم ديكوفروها ان شاء الله. لا بروميير نوت امال على العاده تاع اليوم نمد لها 5 sur 10. كانت باينه 5. لا دوزيام نوت رجا À l'Arda تاع اليوم, je vais attribuer la note de 7,5. 7.5. محمد الهادي على العرضة تاع اليوم نعطيه 7/10. صافا 7. Voilà, c'est le dernier jour. فوتنا 4 jours, c'était vraiment extra. وصلنا فاتت لاخر بالخوف. المطاف. 4 jours de stress, جري fatigue. جور ديكسبيريونس Ça expérience مليحه بزاف. انا j'ai adoré. Ça nous a permis de connaître Des chefs. des gens, des Première chefs. fois. بعدنا معرفة خير إن شاء الله. كيف فوتوا هذه البيان؟ سيتي ستريس. هذاك ستريس وشوية عيا. والعيا جري فاتيك وجري مع الخدمة. والخدمه تاعي. خدمة باراليل. حنا زعما نقول لكم حاجه، زعما حنا كاعنا رابحين دونك فتنا في هذه ليميسيون. المهم كاع باش نردوكم كيما نقولوا كي نعرضوكم نكونوا زعما في المستوى باش فوالا هذه هي. فرحوكم تاني. شكون اللي خطرته الاولى فات قدام كاميرا وقدام الضوء؟ انا تاني سي لا انا بروميير لا فوا. بريمير فوا تاعي. سي لا بروميير فوا. سيتي صعيبه بزاف. صعيبه صعيبه ماشي صعيبه، هي ستا موند نوفو ما تتوقعهاش. كاميرا لي تو فوا والناس مقابلينك ما من يكونوا لي كاميرامان تاني متفاهمين مع اللي يكون ديفون الكاميرا صاي تفوت بها توالفيهم وكاع يروح هذاك لو ستريس يروح. أنا عجبتني l'expérience c'est que des chefs هما اللي ذاقوا ماكلتي. فوالا فوالا change من les avis تاع la famille هذه ولا des هي amis كيما يقول لك c'est la vie تاع un professionnel. فوالا تلاقينا احنا معاكم صافي بليزير. معاك نتايا شيف ونتايا انا بروحي النهار الاول كي سمعت بلا غادي يكونوا معايا لي شيف قلت انا صاي ما غاديش نسلكها معاهم. لا كاع الحمد لله كاع لي بلا تاعكم وكاع تاعنا زعما كانوا في المستوى كاع. الحمد لله يا ربي.
سواء بريزونطاسيون سواء فوتناها وفاتت فاتت 4 فوالا. جور فاتوا بالخف. كلينا لعبنا ضحكنا ومعرفة خير ان صافي شاء الله بليزير. رانا معرفة ولينا خير. كيما رانا يقول عائلة لك واحدة درك فوالا كيما رانا نقولوا. ولينا عائلة فاهم. واحدة اخرى مازال الايام وزيدوا نتلاقوا ان شاء الله الله يا بربي ربي. ماشي غير هذه مازال الايام عاودي عرضيني إن شاء الله، إن شاء الله يا ميرسي ربي. دو سويت. مليحة ثاني الناس اللي يشوفوا هذه ليميسيون مام ولايات اخرى وكاع يديكوفروا الماكله تاعنا. فوالا لي تراديسيون تاعنا لي فوالا تاع تراديسيون وهران تاعنا من الجهه تاع الغرب وكاع. الحاجه اللي تعجب في هاد ليميسيون سي كو تخلي دي شيف يبانوا و ان ميم طون حنا تاني سا نو بيرمي نشوفوا دي شيف واحد اخرين ما نعرفوهمش اون ديكوفر دي عطاتنا كاليتي فرصه كيما نقولوا. دي هذا كاليتي ما الحس. عندناش كيفاش فوالا. نشوفوهم مي ا ترافير سيت ايميسيون نتعرفوا عليهم هذه ويتعرفوا لوكازيون باش علينا. واحد يبين حنة فوالا يديه بين حنة يديه وي. يتعرف دي شاف يوري لي تراديسيون تاع بلاده والناس كيما اللي حنايا، تعرفك فوالا. كاين اللي في لونتوراج تاعك ما يعرفش. فوالا ما يعرفش ما بلي انت يعرفك شاف بلي ما تعرفش دير ليميسيون جيسبر خلتنا. كو رانا ورينا لي تراديسيون تاعنا تاع وهران ورينا Bien شنو sûr, نعرفوا oui. نديروا ماكلتنا كي دايره والترحيب تاعنا كي داير بضيوفنا كاع داكشي دايره شفتوا الترحيب ما عرفنا برواحنا فوالا. لو نو برينو وهران نورمالمون معروفه بالترحيب ويرحبوا بالناس C'était une bonne expérience en tout cas et à refaire. هي في لافان يخرج فينا واحد رابح وحنا نتمنوا لكل واحد فينا يربح وكاع رانا رابحين. ديجا كاع رانا رابحين. اللي يربح ديجا لو في فات اللي التوفيق فتنا في هاد إن شاء ليميسيون الله. صافي رانا كاع صافي، رابحين C'est une بون expérience كونتينياسيون احنا كاع تاني تعرفنا سي ديجا سي ديجا ان غا من نتعرفوا حنا ما بيناتنا هذه هي سي ديجا ان غا هذا هو اللي- كل ميغ المهم ليسونسيال كل ميغ كاع. ماشي كاع الناس جاتهم هذه الفرصه. فوالا ومشي كاع الناس احنا رانا كيما يقول لك راه عندنا الزهر اللي فتنا ورانا هنا اليوم ومتجامعين في هذه الحصه هذاك هو الكادو كبير. هذا هو الكادو الكبير هذا صافي هو كي النجاح رانا هو الاكبر متلامين هذيك هذاك هو الكادو كيما وي. نقولوا. هذه اللمه هي. هذه والعرضه ثاني. يا درا شكون راه رابح هي راجل شكون اللي عنده لا، الكوراج لا. شكون عنده الكوراج بشير. ويحل تبارك. ويشوف شكون لا، الاسماء راه ما تما بشير ولا بشير. امل واحد فيكم أمل. وعلاش حنا زعما مانيش عارف انتم شيفان كبار. واحد فيكم امل هاي خلاص. اييه هيا امل انا ما نجمش نحلها نبروبوزي عليكم حاجه تفوت عليك انت بشير ومن بعد عاد رجاء واللي يكون اسمها فيها تحبس عنده نديروا كيما هاك شويه واعره معليش ليسونسيال باسكو عقارب خليها لك. تخليها ليها سسبانس صحتك الله يسلمكم بارك عليك. الله يسلمك ميرسي محمد صافي ميرسي بليزير. رجاء ميغيت ميرسي فوتنا الله نهار شباب يسلمك عندك ميرسي بوكو ربي يخليكم راني فرحانه بزاف لاني ربحت هاد ليميسيون تاع العرضه وعليها الكلام ما كنتش نتوقع نربح باسكو انا ديجا درتها باش نشارك سيتو ما درتش دايره باش نربح وكي ربحت راني فرحانه بزاف بصحتك. ان شاء الله لا تي بروشين إيمي. حاجه اخرى جديده. راني فرحانه سي نورمال راني فرحانه كادو مش عارف شكون يمدها. ماما كاع بدو ان لا، شاء الله ماما كاع ماما باسكو كاع نتوما نمدو. ديجا اللي درتوا لي هذاك ماما اللي كاع كادو نمدو. ماما كاع كاع نحطوا يدنا. ايه سي فري تخيل حسبه. هاكس. ميرسي يعطيكم صحتك. الصحه الله يسلمك ميرسي صحيت نقدم الشكر للعائله تاعي اللي ساعدتني وساندتني باش فت في هذه الحصه واللي كانت معايا والمامير اللي عاونتني هي اللي علمتني الطياب بيان سور سما على خاطرها اللي وصلت لهذه المرحله اللي راني فيها راني فرحانه بزاف اللي ربحت هذا الكادو وربحت في هذه الحصه نشكر للاخ محمد هذيك شفتي والشكر للشيف بشير والرجاء الاخت رجاء على خاطرهم اللي ربحت راني فريمون ايمي مانيش قادره نهضر نقدم الشكر ثاني لما فامي مي زونفون بور ما في ايمان عماد ما مير بسبتها ثاني اللي هنا اللي علمتني نطيب
وانايا تبان لي باللي ماشي غير انا اللي رابحه، راكم كاع رابحين باسكو فريمون راكم كيما انت محمد، بشير، رجاء، فريمون طيابكم كان مليح وحاجه اللي وصلتني لهنا وربحت سي با باسكو انايا باسكو نطيب خير منكم ولا، مي غير باسكو النقاط هما اللي خلاوني وصلت لهذا الموصل. النقاط تاني يستاهلوا شادرتيتي تاني الله يسلمك، تي ميغيت كيما بس على خاطركم اللي وصلت لهذا الموصل، نتوما اللي وصلتوني لهذا الموصل. وحده كما نقول. يسلمك، نتمنوا لك نتمنوا لك التوفيق ان شاء الله. الله يسلمك، الله يسلمك، ميرسي. Ça sera بالك l'occasion pour toi de bien plonger dans le bain. هذه في هذا الميدان باش هذا اللي يعني راني تبيني فيه. شا عندك وتمدي شا عندك، فاهم؟ ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. ونقدم الشكر للقناة الشروق اللي عطتنا هذه الفرصة باش نشاركوا في هذه الحصة، وكنا متمنين نشاركوا فيها وعطاتنا هذاك يعطيهم الصحة. والشكر الخاص لحصة عرضوا عليها الكلام اللي عطتنا الفرصة باش نقوموا بهذه الحصة ونفوتوا فيها. نشكرهم بزاف بزاف ويعطيهم الصحة لكاع ليكيب، وشكرا. يعطيكم الصحة اللي تبعتونا، نتلاقاو السمانة الجاية إن شاء الله. هذه هي متنافسين جدد، لي منو جدد إن شاء الله. يعطيكم الصحة، تبقوا على خير.